اجي تعرف المشاكل ديال التوصيل اللي كاينين حاليا واللي خاص اي شركة ديال التوصيل تجنبهم ولا تحاول انها تقادهم باش تمشي مزيان في ال service ديالها. وهادو من بين المشاكل الكثارين اللي تيركز عليهم ال client، ولا قاديتيهم ونضيتيهم غيولي معاك ال client parfait. من بين هاد المشاكل عندنا تاخير الطلبيات. دابا حنا عندنا واحد تيصيفطوا لنا ال client les commandes ديالهم، حنا تنخرجوهم ك service ديال la livraison، كنبغيو نليفريوهم، ولكن اللوفريه ولا ال transport اللي غنصيفطو به السلعة تيتعطل وتيوقع واحد ال retard. هذاك ال retard هو اللي تيخافوا منه ال client، فهمتي؟ تيصيفط commande ديالو تبقى سينا يومين عاد تتليفرا 3 ايام، وبالتالي ال client ما تيبغيش هاد الشيء. ثاني حاجة اللي هي تعطيك ال commande ديالو وتمشي انت اما تضيعها، اما تتهرس ليه ال produit اللي كاين فيها لداخل، اما تقطع ليه l'emballage، فهمتي؟ donc ضياع او تلف ديال الطلبيات، هذا المشكل الثاني. المشكل الثالث ال remboursement ديال الفلوس، ارجاع الاموال. يعني حنا عطيتك la commande ديالي باش تليفريها ليا، donc ليفريتيها، خاصني انا الفلوس ديالي يرجعوني في واحد الوقت محدد، ماشي واحد 3 ايام، واحد 4 ايام عاد توصلوني الفلوس، فهمتي؟ donc المشكل ديال الفلوس حتى هو، الناس تيبغيو الفلوس ديالهم يرجعوا لهم تقريبا في 24 ساعه، فهمتي؟ maximum. عطاك اليوم la commande غتمشي تليفرا، 24 ساعة خصو يكونوا فلوسو عنده. المشكل عاوتاني ديال التواصل، تواصل ال livreur مع ال client اللي غيمشي يليفريه. كاين بعض المرات des livreurs اللي شوية معقدين، تتواصل مع ال client تيتواصل معاه بواحد الطريقة اللي ما مزياناش. donc حتى هاد المشكل هذا كاين، مشكل التواصل. كاين مشكل ديال التعامل مع المنتوجات. مثلا كاينين des produits اللي ما خصهمش يبقاو في الشمس، ال livreur تيحطهم من الفوق نهار كامل هو تيدور فيهم، منتوجات اللي تتكال. donc هذاك التفاعل ديال الشمس مع داك ال produit، يقدر ال client غياخد ديك la commande وما تجيش معاه، وال produit ديال ال client parfait، فهمتي؟ زعما ناضي، ولكن هذاك التفاعل اللي توقع ملي تيبغي يبغي ليفريها تيصدق خارج على ال produit، فهمتي؟ donc السوء ديال التعامل مع المنتوجات. المشكل الثالث واللي حتى هو تيعانيو منه les vendeurs هو المشكل ديال توصيل المدن اللي بعادين، المشكل ديال المدن اللي بعادين والنواحي، فهمتي؟ نعطيو حنا مثال، مثلا الداخلة ولا بوجدور ولا شي بلايص اللي بعادين، فهمتي؟ تيلقاو فيهم مشاكل. donc اي شركه بغات تمشي مزيان خاصها تركز على هاد الستة ديال الامور هادو، اللي ما بينهم تاخير الطلبيات، ضياع ديال الطلبيات، ارجاع ديال الاموال، المشكل ديال التواصل مع اللوافريه. يحاولوا انهم مرة مرة يدووا مع اللوافريه ديالهم، يعلموهم كيفاش يتواصلوا مع الناس، شنو هما المشاكل اللي تيعانيو منهم ال livreur، هو يحاولوا انهم يعالجوهم معاهم. donc هما هادو المشاكل. غادي نشرحوا فيديوهات جايين كيفاش نتفاداو هاد المشاكل هادو ون éviter وهم باش ال client ديالنا يبقى معنا زوين ويبقى ديما فرحان معنا في ال service اللي كنقدموا له. bon courage لكم الدراري و peace ان شاء الله.